هذا البرنامج برعاية رمضان يا شهر التوبة والغفران، يا شهر الخير يا اللي خلقك الرحمن، يا اللي عمرت بيك قلوبنا بالإيمان، حمد لله اللي حيانا لك يا رمضان. السلام عليكم وصحة فطوركم. حلقة جديدة وسؤال جديد من ساعة قبل الفطور من قرية المحارقة بلدية العنصر. إن الدنيا صغيرة ناقصة فانية وزائلة، وهي مكان اجتماع الخلق كلهم المؤمن والكافر، والآخرة كبيرة كاملة ودائمة يتفرق فيها الخلق، المؤمنون في الجنة والكفار في النار. سؤال مسابقة اليوم من قرية المحارقة بلدية العنصر يقول: كم مرة ذكرت الدنيا والآخرة في القرآن الكريم؟ السلام عليكم. السلام على السلامة. الله يسلمك. الحاجين عندكم هنا المحارقة بلدية العنصر بمناسبة شهر رمضان المعظم هكذا. رانا نشوفوا واحد الأجواء ما شاء الله، مع الطبيعة، مع الربيع، مع شوية برد، الإنسان يقدر يصوم. كيف راكم تفوتوا رمضان هنايا في العنصر؟ والله لاباس الحمد ربي. كي دخلك في الطبيعة سمعت. احنا رانا خالقين في الطبيعة، الله يبارك، وعايشين في الطبيعة، الله يبارك. كاش ما خير من الطبيعة هذه، سمعت؟ كاش ما خير منها. عندنا سمعت هذيك الشريبه هذيك، الله يبارك، عندنا تاعها وحدها هذيك الشريبه كايها الجزائريين اللي صحت لنا، كاين اللي يقتنع بها وكاين اللي ما يقتنعش. القسطو تاعي انايا هو في الحقيقة عندي un jardin، الله يبارك، الله يبارك، تاع ال jardin، الله يبارك. نهضر لك بصراحة، هذاك هو القسطو نتاعي، نفوت لوقات نتاعي اغلبية تاع الاوقات نفوت. والتراويح راكم تصليوا الحاج، الروحانية تاع رمضان يقعد بالبركة تاعو. التراويح لاباس، الناس الكل تصلي، الله يبارك. سمعت؟ الله يبارك، هذا هو. سمعت؟ الله يبارك، ان شاء الله يكون مقبول من عندنا. اللهم امين، اللهم امين، ربي يتقبل علينا المسلمين ان شاء الله. ان شاء الله. صحة رمضانك وصحة فطورك الحاج. الله يسلمك، انتم زاد صحة فطور جميع الجزائريين، ماهوش ليا انا فطوري. سمعت؟ مشترك الغرب من الشمال للجنوب. الاخ جيناكم اليوم منطقة المحارقه بلديه العنصر بمناسبة شهر رمضان المعظم. واش تقدر تحكي لنا على اجواء رمضان عندكم هنايا، وخاصة اننا نشوفوا في الحلويات بكل انواعها عندك هنايا؟ اخويا مرحبا بكم وعلى سلامتكم، شرفتونا. سمعت؟ احنا مع رمضان واش نقول لك، الحالة متواضعة شوية، ما ماشي يعني هاي خدمة مختلفة على ما في الريف. وسمعت يعني واش نقول لك، انا اجواء عادية جدا. ما الحمد لله رمضان تبدل ما تبدلش، ما فيش تغير يعني. ما رمضان هو ما نكذبش عليك يعني، ما سمعت رمضان هو ولكن رمضان يقع شهر الصدقة، شهر الرحمة، شهر normal، شهر مغفرة، شهر التوبة، شهر الرحمة، يعني في اجراءات هذيك رانا ملاح، نصليو تراويح، نصليو كل حاجة، رانا bien يعني ما حاجة. الحمد لله، ربي يقدرنا ان شاء الله ويتقبل علينا. اخ بمناسبة شهر رمضان المعظم، جريدة جيجي الجديدة برعاية مجوهرات الياقوت جرين نظمت مسابقة فكرية بمناسبة هذا الشهر، وسؤال المسابقة اليوم من هذه المنطقة يقول: كم مرة ذكر في القرآن الكريم الدنيا والآخرة؟ كم مرة ذكرت الدنيا والآخرة في القرآن الكريم؟ مرتين أنا نظن بلا. لا أكثر. أكثر. الله أعلم يعني. أكثر من 50 مرة. 50 مرة. أكثر. والله ما عندكش فكرة؟ ما عنديش فكرة والله. معليش، يعطيك الصحة، بارك الله فيك، ربي يجازيك، شكرا، وصحة رمضانك وصحة فطورك. الله يسلمك، صحة وتجازيك. جيناكم بمناسبة شهر رمضان المعظم إلى منطقة المحارقة بلدية العنصر، قرية المحارقة بلدية العنصر. رانا نشوف في أجواء رمضانية بامتياز، خاصة أنكم قدام المسجد ورانا نصوروا معكم قدام المسجد، الله يبارك. واش تقدر تحكي لنا على الأجواء هنايا عندكم؟ شوف أنا الأجواء شوية الشيء اللي قاعد تشوفه مش هو اللي الحقيقة. لأن منطقة معزولة، ما كان والو، ما كان لا commerce لا ماكله لا رقاد وبيع البلاد. لهنا تصلي نخرجوا قلنا نقصروا على الروس، نقصروا على تونس، نقصروا على الاخرين. اما رمضان والله غير نسيناه، ما نحكيوش تاع الماكلة. وهذا هو ال plaisir تاع رمضان، انك تفوز الوقت تصل المغرب الدن. لا الصلوات بربي ان شاء الله قاعدين نصليو في الوقت، نصليو ساعات نروحوا نتسوقوا. الله يبارك. بصح البلاصة هذه محقوره بزاف. هذه البلاصة محقوره بزاف، هي شوية من الدولة وشوية من مواليها. شوية من مواليها. مخلط عليها. ولكن والو معزولة ما. ولكن رمضان يقعد رمضان. انا رمضان نخدم برا، نخدم في قسنطينه. عندي 11 شهر نعقبهم في قسنطينه. الله يبارك. بصح كي يوصل رمضان نطبق كلش ونجي نعقبوا مع الشيخ والعجوز. الله يبارك. حتى يخلص رمضان ونزيد نعيد معاهم باش نروح. اسمع احسن رمضان راك تعديه انت. انا في رمضان ما نخدمش. الله يبارك. ما نخدم 11 شهر congé. نعقب نقصر نحكي. المهم le charme تاعي في رمضان لهنا مع العيلة. الحمد لله. وصحابي ثاني هذو تربيت معاهم. الله يبارك، الله يبارك، ربي يخليكم ان شاء الله. ان شاء الله ربي يتقبل علينا ان شاء الله. وهذا هو رمضان بعادته بتقاليده من يتبدل من منطقة لمنطقه. ربي رمضان بكري كان مليح le charme تاعو، بصح دروك ما كانش، يعني ما كانش رغم التطور. نقولوا حنا كاين الاذاعات par exemple، كاين الانترنت، كاين الاخرين، الحلاوة ديالو non راحت. الله يقدرنا ان شاء الله. الاخ الكريم، بمناسبة شهر رمضان المعظم، جريدة جيجل الجديدة برعاية مجوهرات الياقوت جرين واستوديو المدينة للتصوير نظمت مسابقة، وسؤال المسابقة اليوم من قرية المحارقه يقول: كم مرة ذكرت الدنيا والاخرة في القران الكريم؟ كم مرة ذكرت الدنيا والآخرة في القرآن الكريم؟ ما نضرب الكارطة لأن ما نعرفش. راح نعاونك، هي أكثر من 90 مرة. شوف، أو قلت لك ما نقدرش، ما نقدرش. ما عندكش فكرة. لو كان نجاوبك. بصح نقول لك 102 102 ما نقدرش. معليش، يعطيك الصحة، بارك الله فيك. فرصة واحدة أخرى إن شاء الله. ربي يجازيك صحة رمضانك وصحة فطورك باش تقدر تقول لنا الناس المحارقة بهذه المناسبة. خويا صحة رمضانكم، ان شاء الله ربي يجعل الخير، ان شاء الله ربي يسلكنا من المحنة هذه اللي كاينه، خاطرش كاينه la crise في كلش. صح. في الدراهم، في الماكلة. وانا نطلب من الغاشي والناس والشعب والامه تاع الجزائر يحطوا شوية الرحمة في قلوبهم، لان الخير لان الخير في البلاد هذه راهو كاين. صح. انا نشوف مش بلاد تاع ازمة تاع الزيت ولا تاع السكر ولا هذه مفتعله، راهي مفتعله. انا شفت بعيني باللي الخير كاين. كاين الخير وكاين شفتو بعيني، ماشي الناس قالوا لي ولا كاين الزيت كاين السكر، بصح كاين الازمة اللي قاعد يديرها راه يديرها في الشعب والناس مضاربين. مضاربة. صح. ربي يقدرنا ان شاء الله. ان شاء الله. ربي يسترك، صحة رمضانك وصحة. السلام عليكم. السلام ورحمة الله، بارك الله فيك وعلى السلامة. هنايا عندنا في دوار تامنجر. الله يبارك. كما قال لك الاخ مجيد، حنا هنا الدوار تاعنا محقور بزاف في كلش. رغم ذلك هنا هذه البلاصة كما نقولوا بلاصة طوريه. الله يبارك. والله غير طوريه، وفيها ناس متقدمين وكل شي حاجة. وشن هو حنا هنايا المشكل ال problème ديالنا حنا هنا في التنمية، في كل حاجة. انت وتشوف ما كان والو، شوف الارضية تاع المسجد هاك، شوف ما مخدوماش، الشبيبة قاعدة بلا خدمة، كلش ناقص كما قال لك الاخ مجيد. وحنا نطلبوا من السلطات يعني يتفكروا يشوفوا في البلاصة هذه، يتفكروا فيها في كل حاجة، محقورين في كل حاجة. هذا ما اثر سلبا على اليوميات تاع رمضان هنايا في المنطقة. حنا كما قال لك حنا السلبيات، حنا شوف العام اللي كيروح خير من اللي كيجي. هذه القناة الجيجليه نشكرها بزاف. الله يسترك، بارك الله فيك ومرحبا بكم انتم. الله يعطيك ويرضى عليك. plus انتم راكم تفكرتوا هاد البلاصة وجيتوا انتم ورضوان بربي ان شاء الله مرحبا بكم في كل وقت. الله يسترك. حنا نحييوكم ونحييو القناة هذه وبارك الله فيكم ويعطيكم الصحة. يعطيك الصحة. وهذا ما كان. خويا محمد، بمناسبة شهر رمضان المعظم، جريدة جيجل الجديدة برعاية مجوهرات الياقوت جرين واستوديو المدينة للتصوير نظمت مسابقة، وسؤال المسابقة اليوم من منطقة من قرية المحارقة بلدية العنصر يقول: كم مرة ذكرت الدنيا والآخرة في القرآن الكريم؟ سبق وطرحنا السؤال على جماعة من قبل، قالوا لنا واحد الأعداد متفاوتة، اليوم راح نعاونك إن شاء الله، العدد راح يكون أكثر من 100 مرة. هي يقول 115. 115 المرة. الله يبارك. الإجابة صحيحة خويا محمد، يعطيك الصحة، بارك الله فيك. ربحت معنا ساعة مهداة من مجوهرة الياقوت جرين واستوديو المدينة للتصوير، ونعطيك تصحيح يا محمد. يعطيك الصحة. نعطيك معلومة برك، يعني من الإعجاز العددي للقرآن الكريم أنه الدنيا والآخرة ذكرت 115 في القرآن الكريم، يعني الدنيا 115 مرة والآخرة 115 مرة، رغم أنه الدنيا والآخرة ما تلقاوش أكثر من 40 مرة في القرآن الكريم، يعني هذا من الإعجاز العددي للقرآن الكريم. يعطيك الصحة خويا محمد. الله يسلمك. وانا كذلك هذه الساعة هديتها لنتوما بارك الله فيكم، ولا نهديها لحب عمي. الله يبارك. واش يكون بن عمك هذا؟ بن عمي او كي قلت له دوك بعدا نمدها له. بارك الله فيك، انتم يعطاكم الصحة وشرفتونا المنطقة، ونشكر القناة هذه تاع الجيجليه وبارك الله فيك، ونشكر المسؤولين واللي نظمها والمدير العام الى اخره. يعطيك الصحة بارك الله فيك. وصحة. يا شهر توبه والغفران، يا شهر الخير يا اللي خلقك الرحمن، يا اللي عمرت بيك قلوبنا بالإيمان، الحمد لله اللي حيانا لك يا رمضان.